الثقة هي راحة للذهن. الثقة هي قرار واختيار مني، بختار ان احط شنطتي تقيلة امامه. والثقة هي صبر وانتظار، ان انا منتظر عمله. مزمور 37 آية 25 بتقول كده: ايضا كنت فتى وقد شخت، لم ارى صديقا تخلي عنه ولا ذرية له تلتمس خبزا. الكلام ده قاله داوود. كنت فتى والان شخت، عشرة. لم ارى صديقا تخلي عنه، الله ما تخلاش عن حد، ولا ذرية له تلتمس خبزا. ثقة هي عشرة مع قدير. من كتر عشرتي معاه واختباراتي معاه، إيه اللي بيحصل؟ الثقة بتزيد، الثقة بتزيد. فلو ما عنديش اختبارات وما عنديش عشرة معاه، فأنا في KG 1 في الحياة الروحية. فالنهاردة جاي بقول لك: لا تطرح ثقتك، أنت لا تعلم ما أنا صانع، لكنك ستفهم فيما بعد. أنت محتاج تبقى في عشرة بيني وبينك، محتاج تعرف أفكاري، محتاج تعرف أنا بشتغل إزاي. عشان كده الكتاب ده بنحفر فيه، بندور فيه على فكر الله إزاي كان بيتعامل في المشاكل، وبيتعامل إزاي مع الشخص ده ومع ديت ومع فلان ومع فلانة، إزاي كان بيتحرك. فأعرف فكره فإيه اللي بيحصل، فاطمن فيحصل راحة لذهني، فيحصل راحة لفكري، فتعيش حياتي مستمتع. مفيش حد فيها مستمتع. احنا بنجري بدون استمتاع، بقت حياة مرة. مش هو ده اللي الله وعده لينا. الله ما وعدش ان حياتكم مر. الله قال سيكون لكم ضيق، لكن ثقوا انا قد غلبت العالم. في غلبة من خلاله هو. بس انا عمال ايه؟ بشرب الضيق فقط. مش دي الحياة اللي هو عايزني اعيشها، عشان انا مش عايشها زي ما هو عايزني اعيشها. تعرف انا اعيشها بايه؟ بفكري، بذهني، انا بالعادات والتقاليد اللي حوالينا، باللي الناس قالت لي عليه اعمله، ما الناس كلها بتعمل كده. لا، هو عنده فكر مختلف. عشان كده يقول لك ايه؟ تعلموا المسيح انكم لم تتعلموا بعد. تعلموه، بدور عليه، اشوف بيقول ايه، بيتحرك ازاي، بيعمل ايه، فين وازاي، وفي المواقف كلها. اخر حاجه الايه اللي انا قريتها معاكم في لوقا 22 تقول كده، بتاعت سمعان، بتاعت بطرس: لكني طلبت من اجلك لكي لا يفنى ايمانك، وانت متى رجعت فثبت اخواتك. الثقه هي شهاده عنه. كل حاجه في الحياه بتعدي. عارف لما تكلم واحد كئيب بتكتئب، لما بتخرج في شله محبطه انت بترجع محبط جدا، لما تنزل مع ناس يعني فرفوشه ترجع مفرفش، لما تنزل مع ناس خايفين بترجع خايف، لما تنزل مع ناس مطمنين بترجع مطمن. فنفس الامر كده، الثقه بتعد الناس. فاحنا محتاجين عشان نكون نور في وسط العالم ده كله، محتاج ان امتلي ثقه منه، فابقى في وسط العالم مليان ثقه، مطمن، عندي راحه جوه ذهني، عندي ابتسامه ما تفرقنيش، حتى لو انا في احلك الامور وفي احلك الليالي، في ضلمه، بس عندي ابتسامه مش بتفارقني. داخل على مجهول لكن الابتسامه مش بتفارقني، مطمن مرتاح عشان هو معايا. دي شهاده عنه. الثقه هي شهاده عنه. بقول لك متى رجعت فثبت اخواتك. بطرس ده صخره الايمان. فلو انت اتشفع بيه، بس لو الثقه عندك مهزوزه، هو بطرس انا جاي صلي لي من اجل الامر ده. انت يعني كم موقف في الكتاب، بس مش مركز طلعهم منين. كم موقف في الكتاب كانت ثقتك في مهزوزه قوي. في الموقف اللي هو قال له: يا رب ده انا معاك، لا اقدر ان انكرك. قال له: قبل ان يصيح اديك 3 مرات ستنكرني، قبل ان يصيح اديك ستنكرني 3 مرات. فبطرس قال له: لا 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 لا، الكلام ده كلام. وحصل كده، انكره قدام واحده جاريه ما تسواش، وبعدها بكام يوم ولا بكام ايام قليله شهد عنه امام الوف ورجع ملايين الناس للمسيح. طب ده اللي انت انكرته، بس شوف الفرق. فانت لو ايمانك ضعيف، لو ثقتك مهزوزه، من فضلك ارجع ليه، قول له: من فضلك انا ايماني ضعيف، انا مهزوز قوي، مهزوم قوي، انا متنيل ب 600 ميله في التركه دي وفي الامر ده كله، مش عارف اعمل